السلام عليكم جميعًا، اليوم محاضرتنا عن المايكوبلازماتاسي اللي هي الفاميلي of mycoplasma. الcontents مال هاي المحاضرة راح نعرف شنو الfamily features مال المايكوبلازماتاسي، الfeatures مالتها، الpathogenesis، الdiseases والtreatment اللي نعالج بيه البكتيريا. Regarding هاي الفاميلي الfeatures مالتها هي smallest of free living bacteria تعيش extracellular فمعناها هي مو intracellular وهي smallest of free living organism تقريبًا 0.3 مايكرومتر السايز مالتها. missing البيبتايدوغلايكان تعرفون الcell wall مال البكتيريا بيه many layers واحدة من الlayer اللي هي نقول الطبقة القوية أو الصلبة أو تاخذ الthickness مال الlayer هي البيبتايدوغلايكان. فما عندها بيبتايدوغلايكان ما عندها cell wall معناها. فإذا نفكر شنو هاي clinical related هاي الfeature مال هاي الfamily فمعناها الantibiotics اللي تشتغل على الcell wall synthesis inhibitors مثل البنسلين والسيفالوسبورين will be يعني with no benefit here in this bacteria. Bacterial membrane بsterols for stability. المفروض همين تعرفون إنه الستيرول أو الكوليسترول هو موجود بين الطبقات الcell membrane. فهاي الليبيد بايلير مال الcell membrane بيناتهم اكو ستيرولز اللي هي جزء يعني من الكوليسترول، فهي أساسية للstability مال الممبرين. وrequires cholesterol for in vitro culture. إذا أريد أسوي لها culture in vitro يعني ناخذ specimen ونسوي لها culturing يحتاج إنه culture media بكوليسترول حتى يصير بيها survival وتكبر وتنمو على الculture. فهاي هي feature أيضًا أساسية. بعد نقطة كلش distinguishing للمايكوبلازما أو مايكوبلازماتاسي ما عدا المايكوبلازما نيمونيا اللي هي fried egg colonies على الإيتونز ميديا. طبعًا الإيتونز ميديا هو أجار أيضًا بكوليسترول لذلك تنمو بالمايكوبلازما. فشكلها كلش distinctive مثل البيض أبو العين بالطاوة، أكو بيه هذا الصفار خلينا نتخيله وداير مداير هاي البياض. فfried egg يعني البيض المقلي colonies شكلها. الgenera of medical importance عندنا اثنين، يا إما المايكوبلازما نيمونيا راح نحكي بيها in details هسه، أو اليوروبلازما يوروليتيكم اللي هي تسوي لي UTI من اسمها ويورياز بوزيتيف وتسوي ستونز يعني kidney stones. فتقريبًا حكينا كل الdetails مال اليوروبلازما يوروليتيكم، فراح نركز هسه على المايكوبلازما نيمونيا وراح نحكي a bit about Uroplasma urolithicum. distinguishing features مال mycoplasma pneumonia هي عرفنا هي extracellular وهي smallest free living organism. الفاميلي features كانت هيجي in general، وبما انه هذا member من الفاميلي المايكوبلازما نيمونيا فتتبع الفيتشرز مال الفاميلي اللي هي extracellular هي tiny يعني very small، ماكو cell wall، ماكو peptidoglycan، penicillin وسيفالوسبورين ما يشتغل عليهم، وما تنشاف بالجرام ستيننج. ليش؟ لانه ما عندها cell wall حتى ياخذ الصبغه اصلا. الممبرين بكوليسترول سميناه ستيرولز but does not synthesize cholesterol. لذلك قلنا إذا in vitro culture نسوي يحتاج إنه ميديا مثل إيتونز ميديا أو إيتونز أجار إنه هو also يعني أصلاً بكوليسترول. هاي حكينا هالنقطة إنه الإيتونز أجار يحتاج بكوليسترول حتى تنمو به هاي البكتيريا مايكوبلازما نيمونيا. وشغلة أساسية بعد بالمايكوبلازما نيمونيا إنه هي بليومورفيك، لأنه السيل ممبرين مالتها هو 3 layers، فهذا ينطيها flexibility عالية فتكون شكلها بليومورفيك. many forms عندها شكلها مختلف، مرات تكون خلينا نقول دائرية، مرات تكون رودز طويلة. يعني هاي الفكرة بس نخليها ببالنا على البليومورفيزم مالتها. الريزرفوار مالتها هي only بالهيومن موجودة وبالريسبيراتوري تراكت مال الهيومن تحديداً. فالريزرفوار مال مايكوبلازما نيمونيا من اسمها نيمونيا ذات الرئة، فإذا هي يعني إذا نتخيل الريزرفوار مالتها بالريسبيراتوري تراكت مال الهيومن.
الترانسميشن مالتها بما إنه نيمونيا من اسمها موجودة بالrespiratory tract فrespiratory droplets أكيد، خاصةً بالclose contacts الfamilies يعني إذا بيت بيه 10 نفرات بغرفتين 3 أكيد الناس كلها تكون محصورة بهاي الغرفتين 3 فclose contact واحد بيه يقوح يعدي البقية كلهم. بالfamilies بالmilitary recruits معسكرات الجيش همينه 50 واحد بغرفة واحدة، medical school classes يعني مثلًا 100 واحد بقاعة واحدة and college dorms etc. فهي هاي الفكرة مال close contact في الtransmission يعني favorite respiratory droplets. يسوي لي فالdisease راح نحكي بيه بعد شوية الMycoplasma pneumonia تسوي اسمه walking pneumonia walking يعني واحد يمشي وعنده نيمونيا، فهو مو من لا شيء اخترعوا هذا الاسم وإنما الperson يعني is well enough to walk ما يحس عنده flu-like illness بسيط بس هو عنده نيمونيا اسمها walking pneumonia. mild أبد مو severe كلش خفيفة وبس يعدي مشكلته إنه يعدي، ممكن وقت school يقعد على الرحلة مالته عنده hacking cough نوعيتها dry not productive cough وspread الinfection to others. هسه أخذنا general idea عن الMycoplasma pneumonia ناخذ الpathogenesis مالتها شلون تسوي. أول شي هي surface parasite not invasive ما تسوي invasion أبد للepithelium مال respiratory tract. راح تسوي attachment للepithelium عندها فشي اسمه P1 protein راح نشوف صورته. فإذا نتخيل هاي الخضرا هي Mycoplasma pneumonia الadhesion protein مالته complex مثل الP1 موجود بالتب بالنهاية مالته مال البكتيريا. إذا هنا نشوف مثل شكلها هي pleomorphic either تكون كوكساي أو تكون رودز مثلًا، هنا شكلها دا يصير رودز هي من تسوي attachment عادةً تكون مستطيلة الشكل، ومثل ما نشوف هذا هو الrespiratory epithelium اللي هو بmicrovilli وبcilia. ف ورا ما تسوي attachment تسوي inhibition للcilia reaction celiostasis. Celiostasis means the cilia ما راح تشتغل كescalator اللي هو شغلته كescalator يدفع الpathogen upward to the pharynx to be excreted as sputum يعني for example catch الparticles هاي الforeign particles حتى ما تروح للrespiratory tract فلما توقف الcilia that promotes infection وراح يصير celiostasis. and راح تنطيني hydrogen peroxide, superoxide radicals and cytolytic enzymes هاي كلها destructive للepithelium مال respiratory راح يصير necrosis ويصير hacking cough تنطيني الديزيز اللي هو اسمه walking pneumonia. عرفنا شنو walking pneumonia وراح ناخذ details in little in the next slides. وممكن some theories suggest that Mycoplasma pneumonia functions as superantigen ونعرف عن السوبرانتيجين ماخذيه قبل إنه مثلًا عندنا antigen presenting cells والT cells عادةً الantigen presenting cells تسوي phagocytosis للantigen وpresented on the MHC class II molecule مالتها ويجي T cell receptor مال الT cells ويسوي interaction بيناتهم ويسوي identification للantigen وراح يفرز cytokines وactivation of B cell etc. هذا هو الnormal immune response. بس بالسوبر انتيجين لا راح يجي السوبر انتيجين ما يدخل بالانتيجين بريزنتنج سيلز ولا يطلع على الام اتش سي كلاس 2 من برا يشوف ام اتش سي كلاس 2 والتي سي ار ماكو انتيجين بيناتهم يجي يربطهم مثل بلاستر من برا يربطهم فراح يصير activation of this T cell فراح يعني يصير many clones of T cells will be activated راح يصير عندي cytokine storm اللي هي interleukin 1 6 TNF alpha tumor necrosis factor هاي كلها pro-inflammatory cytokines يسوي لي cytokine storm also. فهاي يعني واحدة من الباثوجينيسيس مال المايكوبلازما نيمونيا. مور خلينا نحكي هو نفس الديتيلز بس نعيدها in a wide spectrum. باللنجز خلينا نتخيل هاي الأورجانيزم هي هاي المايكوبلازما شلون شكلها هنا دا يصير متطاول طولاني بالنهاية مالتها اكو adhesion بروتين اللي هو P1 سميناه. فدا نقول هنا باللنجز من توصل لللنجز راح يصير رود شيبد الاورجانيزم والتابر تيب هاي التيب مالته تكون تابرد يعني شلون نقول جسمه وايد التيب مالته صارت تابرد يعني انعم او ارفع and contain specific proteins اللي هو P1 سميناهم حتى تسوي attachment للريسبيراتوري epithelium. الميكوزا not invaded قلنا هي surface pathogen ماكو invasion للميوكوزا ولا للابيثيليوم راح يسوي seriostasis ويسوي necrosis of the epithelium. اكو طبعا هو بس one serotype of mycoplasma pneumonia بس الاميونيتي is incomplete
راح يصير ممكن عندي auto antibodies produced during الinfection نسميها cold agglutinin. هذا concept جديد ما ماخذيه قبل، راح ناخذه هسه وراح تاخذوه أصلًا بالمستقبل بالclinical medicine. الcold agglutinin من اسمه cold agglutinin هو auto antibodies will agglutinate الRBC بالcold temperature، يعني تقريبًا 4 سيليزيوس سنتيغريد إذا ناخذ هاي الantibodies ونخلي وياها RBC mix راح يصير agglutination هاي الRBC بدرجة حرارة ال4. ونوعية هذا الauto antibody هو IgM. بينما عندنا نوعية ثانية الwarm agglutinin just for knowledge هاي الwarm ما له علاقة بالinfectious disease بس الcold له علاقة. طبعًا الcold همين راح نشوفه بالautoimmune hemolytic anemia اللي هو يعني hematopathology entity. بالنسبة للwarm agglutinin همين اكو warm agglutinin طبعًا هناك الauto antibody يكون IgG الtemperature بالbody temperature راح تكون يعني warm 39 يصير باgglutination. طبعًا يكون central الhemolysis مثلًا مالته بينما هنا الagglutination بينما هنا بالcold agglutinin الagglutination عادةً يكون peripheral مو بالcenter of the body يعني مو بالabdomen وهاي لأ يكون بالperiphery بالlimbs بالdistal fingers مثلًا والtoes for example. فهاي just يعني حتى ناخذ فكرة شنو معنى كلمة cold agglutinin وهي شنو تعني. هي عبارة عن auto antibody during an infection بالmycoplasma pneumonia cold agglutinin اسمها against الRBC and the brain, lungs and liver cell فينطيني ممكن همين extra pulmonary manifestation. بس اكو تيست اصلا هو نكشف عن cold agglutinin هاي اللي حكيت لكم اياه قبل شويه ناخذه 4 سيليزيوس سنتيغريد هاي الانتيبوديز mixed with RBC راح يصير agglutination راح نشوفه بالدايجنوسيس. regarding الديزيز سميناه walking pneumonia انه عاده يكون باليونج ايج يعني بالشباب والتينيجرز لانه mild not severe pneumonia and can walk and go to school and work وكاف هاكين كاف عندهم spread the infection فاسمها walking pneumonia. ممكن يصير عندهم pharyngitis الفارنكس inflamed و atypical pneumonia طبعا نوعيتها الميكوبلازما pneumonia تسوي atypical pneumonia with persistent hack little sputum produced قلنا هي dry cough. regarding الatypical pneumonia اللي مثل ما شفناها بالمحاضرة السابقة بالريكيتسيا بالكوكسيلا بيرنيتي also سوت pneumonia atypical pneumonia قلنا انه تشوف bilateral يعني infiltration of the lung يعني consolidation هاي pneumonia ما محددة بلوب معين. راح نشوف بالسلايدات الجاية details عن النيمونيا وانواع النيمونيا الثلاثه اللوبر والبرونكو نيمونيا والاتيبيكال نيمونيا واكو اسبريشن نيمونيا. اكو هاي انواع من النيمونيا فنوعيه الاتيبيكال نيمونيا هي تسوي لها الفيروسز عاده والاتيبيكال بكتيريا واحده من عندهم الميكوبلازما نيمونيا هي اتيبيكال بكتيريا. فهذا الاكس راي نشوفه this is a PA X-ray posterior anterior X-ray this is the left side this is the right side. هاي هي التراكيا هاي الرايت لانج هاي الليفت لانج نشوف فد اوباسيفيكيشن ميلياري خلينا نقول او مثل حبيبات هيك بالشيست هذا هو الاتيبيكال نيمونيا. It is the most common cause of atypical pneumonia هي الميكوبلازما نيمونيا along with viruses طبعا باليونج adults بالchildren والteenagers قلنا وممكن تسوي otitis media بالteenager also. الميكوبلازما نيمونيا is more common in patient جوا 30 years of age قلنا هي مال young age adult and young age. ممكن يصير frequent outbreaks بالmilitary recruits and prisons قلنا لأنه close contacts. regarding النيمونيا راح ناخذ 3 x-rays وراح نسوي description لهاي الاكس رايز راح نعرف انواع النيمونيا بالاضافه لنوعيه الاسبيريشن نيمونيا اللي ما خالد صوره لها وراح نحكي بها ان شاء الله ذكرتها بعدين. اول صوره بدنا نشوفها هنا على اليسرى هذه هي اللوبر نيمونيا اسمها يعني شنو عندي لوب كامل من الرايت لانج صاير بنيمونيا فمثل ما بدنا نشوف هنا اوباسيفيكيشن على اللوب كامل بينما هاي بالنص اللي دا اشوفه شنو دا اشوف هاي لانج اوكي هاي لانج اوكي اكو اوباسيفيكيشن بيها بايلاترال اند باتشي يعني فد باتش هنا باتش هنا باتش هنا وتقريبا يم الهايلم اللي هو الانتري زون اللي هو البلاد فيزلز والبرونكايت فوت فهذا نسميه برونكو نيمونيا داير مداير البرونكاي يصير نيمونيا. النوعية الثالثة اللي هي الاتيبيكال نيمونيا اللي هي نشوف حبيبات بالاكس راي بالتشيست فيلد باللنج فيلد العفو
هذه هي الاتيبيكال نيمونيا أو يسموها interstitial نيمونيا. الفكرة هنا أنه بالinterstitial space راح يصير هذا الانفكشن، بينما هنا كانت تصير بالالفيولس باللومن مال الالفيولس الانفكشن. طبعا regarding the causes of lobar pneumonia, regarding we are talking about infectious disease in this course، راح نقول انه lobar pneumonia most common cause مالتها هو streptococcus pneumonia 95% of the cases and Klebsiella pneumonia 5%. While bronchopneumonia, Staphylococcus aureus, Haemophilus influenza, Pseudomonas aeruginosa, Moraxella catarrhalis, and even Legionella pneumophila هاي ال causes of bronchopneumonia. While the atypical pneumonia أو interstitial pneumonia الميكوبلازما نيمونيا هو الموست كومن كوز، كلايميديا نيمونيا أخذناها، كوكسيلا برنيتي أخذناها بالمحاضرة السابقة، respiratory syncytial virus RSV، CMV cytomegalo and the influenza viruses. هاي هي causes of the atypical interstitial pneumonia. بدنا نحكي هسه احنا عن atypical walking pneumonia تسوي لها الميكوبلازما نيمونيا. عادة يكون insidious onset، يكون ب headache non-productive dry hacking cough عرفناها. الاكس راي مالته راح نشوفه patchy or diffuse interstitial infiltrate. الاكس راي look worse than the patient، يعني قلنا هو البيشنت walking pneumonia عنده يقدر يمشي يقدر كل شيء يسوي، عنده flu like illness بسيطة بس spread infection، بينما الاكس راي مالته لا يبين عنده نيمونيا نوعيتها atypical pneumonia interstitial pneumonia. والكولد جلوتينينز اللي هي قلنا اي جي ام هذا يكون بوزيتيف، عنده هاي تايتر اوف كولد جلوتين. اذا نريد نسويه كوانتيتيف او كواليتيف ممكن يطلع بوزيتيف، يعني الكولد جلوتينينز ان مايكوبلازما نيمونيا انفكشن. وعرفنا شنو الميكانيزم مال هذا الانتي بودي. وجرو اون ذا ايتون اجار، ايتون اجار قلنا بيه كوليسترول اللي هو required for the mycoplasma. الدايجنوسيس شويه confusing. أول شيء primary clinical diagnosis هو ممكن بدون أي laboratory diagnosis، ممكن PCR nucleic acid probes، ممكن ELISA and immunofluorescence sensitive وspecific كلش، ممكن مثل ما نشوف هنا immunofluorescence. وهاي الفكرة مال ELISA اللي هو عندي antigen الELISA أضيف عليه antibody وبعدين العفو أخلي عليه sample بأنتيبودي. عادة مثلا إذا نحكي عن مايكوبلازما نيمونيا فهاي خال انتيجينز مال مايكوبلازما نيمونيا، راح أجي أضيف أنتي سامبل مالتي السيرم مال بيشنت، أخذ الدم من عنده، الدم مال بيشنت بأنتيبوديز ضد الانتيجين اللي الانفكشن اللي عنده اللي هو مايكوبلازما نيمونيا. إذا عنده انتيبوديز ضد هذا الانتيجين راح يصير يعني رياكشن بيناتهم. راح أجي أضيف فوق هذا الانتيجين والانتيبودي أضيف انتيبودي ضد الهيومن انتيبودي، يسموه انتي هيومن انتيبودي او labeled HRP conjugate. يعني شنو الفكره من هذا الانتيبودي؟ بنهايته اكو فد انزيم مهم، لما اضيف فد سبستريت معين راح يتغير لون الميديا، مثلا كان لونه مي لونه شفاف، لما ضفت الانتي هيومن انتيبودي فوق هذا الرياكشن اللي صاير عندي، انا ما اعرف صاير عندي لو لا، بس خلينا نفرض انه صاير عندي رياكشن، راح يلزق الانتيبودي بالانتيبودي والانتيبودي هذا لازق بالانتيجين، فراح يبقون لازقين لاطشين مثل الصمو. لما اضيف سبستريت هذا الانزيم اللي قلنا بالانتي هيومن انتي بودي الخالي اللي هو اتش ار بي كونجيجيت ما دوخكم بالمختصر مالته، راح يحول لي الى colored product فور اكزامبل يصير لونه اخضر الرياكشن، معناها هذا بوزيتيف رياكشن. بينما خلينا نفرض هذا البيشنت از نيجاتيف ما عنده انتي بوديز، فعندي اني انتيجينز هاي ثابته من المصنع، خليت سامبل ماكو انتي بودي نتخيل، وضفت انتي هيومن اصلا ماكو هيومن انتي بودي، فما راح تشتغل انتي هيومن انتي بوديز. فلما نسوي ووش بس انتيجينز عندي من اضيف سبستريت ما حيتغير لون السبستريت مالتي، راح يبقى لونه شفاف. for example this is indication of negative reaction. وعندنا الفرايد ايج شيب كولونيز بالستيرول containing media for example عرفنا الايتن اجار او الايتن ميديا ممكن يبين لي فرايد ايج شيب كولونيز. positive agglutinin او cold agglutinin عرفنا الفكره مالته، ولا هو not sensitive عفوا not specific. يعني ليش؟ انه ادينو فيروس او الانفلونزا فيروس يسوي بوزيتيف احتمال، واذا التايتر كان اكثر من 1 ل 122 حسب السيريال ديلوشن، اذا كان بوزيتيف فمعناها this is a recent infection. هاي الفكره مالته انه انا عندي cold agglutinin، هذه هي النجوم، هذه هي هاي الانتي بوديز، وهاي هي الار بي سيز بالبودي تمبريتشر بال 37 ماكو بروبلم،
بس بنخليه بالفورسيلوزز cold temperature بالبرفري، مو بالبرفري بس يعني خارج الجسم أصلًا فورسيلوزز راح يصير agglutination فينطيني positive reaction. Regarding the treatment فنستخدم الماكرولايد antibiotics اللي هو erythromycin, azithromycin and clarithromycin. ما نستخدم cephalosporins or penicillin لأنه ماكو cell wall أصلًا، ماكو peptide glycan يشتغل عليها. Again نعيد التريتمنت الماكرولايد قلنا، وممكن نستخدم الدوكسيسايكلين، ممكن نستخدم fluoroquinolones اللي هو يسموه respiratory fluoroquinolones. وعرفنا البنسلين كلش important نعيدها ونكررها ألف مرة إنه بنسلينز والسيفالوسبورين ineffective لأنه ماكو سيل وول بالميكوبلازما. ماكو أي وسيلة للبريفنشن عدا إنه واحد يغسل إيده يلبس كمامة، وهاي اللي نتبعها سوية حال الكوفيد انفكشن. بس يعني أكيد ما راح نعرف منو اللي بيه ميكوبلازما نيمونيا باعتبار إن هي walking نيمونيا تسوي، ما راح يبين عنده signs not severe. Let's recap هسه اللي حكينا عن المايكوبلازما نيمونيا. هي إذا أكفد نيمونيك عليها اللي هي cold agglutinin تنطيني without cell wall، فالنيمونيك مالت المايكوبلازما gets cold without a coat. الcold يعني cold agglutinin without a coat يعني ما بيها كوت، ما لابسه كوت اللي هو السيل وول ما بيها، اوكي، بس سيل ممبرين عندها يعني كأنه ما راح تبرد لأنه ما عندها. فهذا فد نيمونيا كمان نخلي ببالنا نقدر. Young adult with atypical pneumonia تصير عادة و mulberry shaped colonies on media containing sterols. A positive cold agglutinin test عرفناها. نيجي هسه على اليوروبلازما يوروليتيكم اللي هي distinguishing features مالتها تشبه الميكوبلازما نيمونيا لأن هي تابعة للممبر اوف مايكوبلازما تاسيا. هو normal flora بالpeople once they become sexually active. من اسمها يوروبلازما يوروليتيكم، لها علاقة باليورينري تراكت، صح ولا لا؟ صح. تسوي يو تي اي، ممكن تسوي يو تي اي، صح. هي يورياز بوزيتيف، من اسمها يوروليتيكم يورياز بوزيتيف يعني، وبلس انه تسوي رينال ستونز لانه نعرف احنا اليورياز بوزيتيف ينطيني رينال ستونز مثل حاله البروتيوس من كانت تسوي رينال ستونز ستاك هورن رينال كاليكولاي اذا تذكروها. فنفس الكونسبت، بس هاي هنا ممكن تفيدني انه once people become sexually active in their life راح يصير عندهم هاي positive normal flora ما كان عندهم قبل يعني بالvirgin people. If found in child may indicate sexual abuse. فهي هاي الكلينيكال يوز مالتها انه كنورمال فلورا. هي يورياز بوزيتيف، اليورياز بوزيتيف نعرف يتغير لونه من اللون الاصفر الى اللون البينك او البيربل او الاحمر. الديزيزز اللي تسويه هي UTI regarding urethritis, prostatitis in male and renal caliculi لأنه urease positive. الدايجنوسيس قلنا هي ممكن urease positive وهي non-gram staining. ما راح تنصب. ليش ما تنصبه؟ لأنه ما عندها cell wall no peptide glycan. حالها حال الميكوبلازما نيمونيا. Regarding treatment so erythromycin or tetracycline could be used in treatment. Let's recap. حكينا عن Uroplasma urolaticum. It's urease positive, urethritis, prostatitis, and renal caliculi تسوي. Erythromycin or tetracycline for treatment. This high yield table يلخص عن poor staining bacteria. موضوعنا اليوم عن الميكوبلازما اللي ما عندها cell wall. Mycoplasma pneumonia and Uroplasma urolaticum. Question 1. Mycoplasma pneumonia is an important cause of atypical pneumonia. Regarding this organism, which one of the following is the most accurate? B. Antibody in patient serum will agglutinate a human RBC red blood cells at 4 Celsius but not at 37 Celsius centigrade. هذه إجابة صحيحة أكيد اللي سميناه cold agglutinin. Question 2. Which one of the following is the drug of choice for atypical pneumonia caused by Mycoplasma pneumonia? Azithromycin. B. Question 3. 16-year-old has pneumonia with a dry hacking cough. The X-ray pattern shows a light diffuse infiltrative pattern. The most likely organism producing these symptoms is. طبعا مثل ما بدنا نشوف young age 16-year-old عنده pneumonia dry hacking cough يعني باليونج ايج ومايلد سيمبتومز والاكس راي مالته ما حلو يعني worse than the patient مثل ما كاتبين بالبرزنتيشن. عنده diffuse infiltrative pattern
اللي هو هذا typical for interstitial pneumonia اللي سميناها atypical pneumonia اللي هي تسوي لي اياها most common cause هو mycoplasma pneumonia. وعددنا many other causes بس regarding our presentation أو lecture today عن mycoplasma pneumonia. فمنطين description مال many bacteria which one fits mycoplasma pneumonia. أكيد هي non-gram staining bacteria requiring sterols حتى تعيش. And thank you.